مرحوم يلي تونا دافنينه، أبو سعد جعله محرم على النار. مرحوم يلي تونا دافنينه، أبو سعد جعله محرم على النار. صلوا عليه العصر ومودعينه، في ذمة لنا المخاليز غفار. ثالث شهر شعبان ومؤرخينه، من عام 46 القدر صار. أبو سعد من يومها فاقدينه، عنا رحل بالموت قصاف الأعمار. والموت حق كلنا ذا يزينه، سنة ولي العرش علام الأسرار. والعبد الأجل وش بدينه، الروح في دبرة عزيز وجبار. يا عله بقبر الثبات وسكينه، يا جعل قبر روضة مد الأنظار. كل بتا اليوم نفسه حزينه، أخوه وعياله من يسكن الدار. واللي يعرف تذرف الدمع عينه، يبتي ودمع فوق الأوجان الثار. رجلين على كل الوفا خابرينه، يشهد له بعيد ويشهد له الجار. سمحين بشوش الوجه طل زنجبينه، يجذبك منطوق مع صغار وكبار. من لابت كل العرب عارفينه، شيمة وقيمة من ميامين وخيار. قاله ولد خاله بيح سنينه، من خافت بالصدر يصفت مضار. ينعاك يا سليمان وربي يعينه، من عقب ما فرقت واصبحت تذكار. قمت اتذكر ما مضى من سنينه، وجاذب العبرات والعين سهار. ما يقضي المعبود لحامدينه، ما نعترض والعبد في حكم الأقدار. عبدك ضعيف وبين يديك الأمينة، ربنا عليه ارحم من الوالد البار. رحمتك في مقف وازفينه، يوم الحشر كل البشر فيه تنهار. يا أخي ذا كتابه من رضاك بيمينه، وبعالي الفردوس في ظل وانهار. يقطف ثمر ملاقي خوخه وتينه، وما تشتهيها النفس من كل الأثمار. واجبر عزانا فيه صبر وسكينه، يا وامر غر السحايب بالأمطار. واختامها يا العقول الذهينه، صلوا على من جاه جبريل بالغار. محمد المرسل من الله بدينه، شفيعنا في مقف ما به عذار. هذه القصيدة في رثاء المرحوم العم سليمان بن سعد الراشد رحمه الله، المتوفى في يوم الأحد الموافق 3/8/1446. قالها الشاعر الكبير عبد الله بن عبد الرحمن بن عبد الله الحيدري حفظه الله.